في أكتوبر سنة 2022 يوتيوبر اسمه كريس هيل صاحب قناة اسمها هيربكس هيل نزل فيديو مرعب شوية وهو بيحقق في محطة كهرباء مهجورة. القناة بتاعته متخصصة في استكشاف الأماكن المهجورة، وهو دايماً بيشارك فيديوهات لمواقف غريبة وعجيبة بيقابلها في أماكن مختلفة حوالين أمريكا. في الفيديو ده قرر كريس إنه يروح يستكشف منشأة مهجورة اسمها محطة شارع سيدار موجودة في كليفلاند، أوهايو. المحطة دي اتبنت سنة 1917 وكانت أول محطة كهرباء أوتوماتيكية لشركة سكك حديد كليفلاند، ولعبت دور كبير في توسع خدمة عربيات الشارع الكهربائية اللي غيرت شكل المواصلات في المدينة وقتها. بس مع تطور وسائل النقل ودخول تكنولوجيا جديدة اتقفلت المحطة دي في 15 من يونيو سنة 1948 وسابت وراها أكتر من 75 سنة من الهجر. ومن وقتها الناس بدأت تربط المحطة دي بنشاطات خارقة زي ظهور الأشباح وحاجات غريبة بتحصل فيها. وبالرغم من كل الكلام ده قرر كريس يدخل المحطة لوحده في نص الليل، وأول ما دخل لقى المبنى في حالة سيئة جدا، حيطة بتقع وجثث حيوانات ميتة على الأرض. وقتها ركب كاميرات حرارية في أماكن مختلفة علشان يسجل أي حاجة ممكن تفوته. وأثناء ما بيكمل استكشافه نزل الأبو، وهناك بقى حصلت حاجة فعلا مخيفة. يلا نبدأ ننزل تحت. واضح إن المكان ده أبرد بكتير. يا نهار أبيض، لو وقفت هنا الجو عادي وما فيهوش حاجة، بس أول ما تدخل جوه تحس بتلج. دي حاجة تقشعر البدن، بجد مش بهزر. المكان أبرد بكتير جوه. يا رب استر. كل شوية حاسس إني سامع صوت حد بيتكلم. يا ترى الحاجات دي كانت بتستخدم لإيه؟ كأن الرفوف دي كلها متوصلة ببعض، مش قادر أحدد بالضبط. يلا نكمل. وأول ما كريس نزل الدور التحتاني ودخل أوضة من الأوض حس فوراً إن الجو بقى أبرد بكتير، ولما خرج منها رجع الجو طبيعي. المعلومة دي تخض شوية، لأن خبير صيد الأشباح سام أشفورد بيقول إن الأماكن الباردة دي ممكن تتحرك جوه المباني المسكونة، وده ممكن يكون معناه إن في روح بتتنقل وبتسحب الحرارة من المكان وبتسيب وراها مكان ساقع. الأغرب من كده إن كريس لما بص جوه رف كبير من الخرسانة ظهر قدامه حاجة بيضة شبه ظل بيتحرك في الضلمة، لكنه ما خدش باله وقتها وكمل استكشافه. وبعد كده لما طلع فوق الكاميرا الحرارية بتاعته سجلت حاجة فعلا مش مفهومة. 666 باب الجحيم. دي حاجة تقشعر الجسم، بس لسه لازم أنزل تحت. وفجأة سمعت ده، الصوت عالي جدا. إيه ده؟ إيه اللي حصل؟ كل حاجة فجأة بقت ملخبطة. أنا حاسس إني تعبان جدا. يا رب ما يحصلش كده دلوقتي. يا لهوي، لا بجد لازم أخرج من هنا فورا. وأول ما كريس سمع خبطة عالية جدا بص ناحية الصوت وهو متوتر جدا، وفي اللحظة دي ظهر له ظل غامض بيتحرك جنبه. ولما رجع يبص مكانه كان اختفى تماما، وبعد كام ثانية شافه بيطل من باب في مكان مختلف خالص في الأوضة. واللي خلى الموقف أغرب إن بعد المواجهة الغريبة دي كريس بدأ يحس إنه مريض جدا، وبدأ يرجع بطريقة عنيفة لمدة كام دقيقة. وطوال الوقت ده كان الشكل الأبيض واقف بيبصله مباشرة قبل ما يختفي مرة تانية. بس كريس ما خدش باله من أي حاجة حصلت وقتها، ما اكتشفش التفاصيل دي غير لما رجع البيت وقعد يتفرج على الفيديو اللي سجله. وبعد ما نزل الفيديو المرعب ده رجع بعد شهر ونزل فيديو تاني وهو بيروح نفس المكان المهجور علشان يحقق أكتر في اللي شافه. بس اللي ما كنش يعرفه كريس هو إن اللي هيقابله المرة دي هيكون أسوأ بكتير من كل اللي شافه قبل كده. مش فكرة كويسة أرجع هنا بعد اللي حصل. جبت نفس الكاميرا الحرارية ونفس المعدات. يا رب ألقط حاجة جديدة. أنا راجع، ادعولي هتبع نفس المسار اللي مشيت فيه آخر مرة. وفجأة صوت غريب جدا طلع من الأوضة، وأول ما كريس نزل تحت ودخل الأوضة سمع صوت غريب جدا بيقول له أنت مش المفروض تكون هنا. وبعدها بلحظة نفس الصوت بيحذره اجري. بس كريس ما سمعش أي حاجة وقتها وكمل تحقيقه كأن مفيش حاجة حصلت. وهو طالع فوق بدأ يفتش في الأوضة اللي كان شاف فيها الشكل الأبيض قبل كده، لكن المرة دي ما قابلش أي حاجة غير طبيعية. بعدين نزل تاني للأبو اللي كان حس فيه بانخفاض درجة الحرارة، وللمفاجأة حس بنفس التغير المخيف في الجو مرة تانية. ورغم كل ده كريس ما تراجعش وقرر يكمل التحقيق.
بس أول ما وصل لنهاية الأوضة بدأت الحاجات تحصل بشكل غريب جدا. يا نهار أبيض، الجو لسه ساقع قوي. بص، شايف بخار النفس؟ أهو، ده دليل إني مش ببالغ. المكان فعلا مرعب، وأنا ماشي بحس كأن في ناس بتتكلم حواليا. العظام لسه مرمية هنا، شكلها مقرف. وفجأة، إيه ده؟ إيه اللي بيحصل؟ في حاجة هنا. أنا متأكد إنكم سمعتوا اللي سمعته. الصوت ده خلاني طرت من مكاني. معايا فردي، يمكن يكون حيوان ولا حاجة. يا رباه. وأول ما سمع كريس الصوت المدوي جري على طول من القبو وهو مرعوب على حياته. وبعد ما طلع لفوق بدأ يدور على سبب الخبطة دي. وفي الوقت ده الكاميرا الحرارية سجلت شكل أبيض بيعدي جوه أوضة تانية. وبعد تحليل المشهد كريس استنتج إن الصوت العالي ده ممكن يكون سببه صندوق خشبي وقع من فوقه. بس المشكلة إنه مش عارف مين أو إيه اللي رماه بالقوة دي. علشان كده قرر يركب كاميرا حرارية تانية ويتابع التحقيق. بس وهو بيتحرك جوه المبنى حصل تحول مخيف جدا. الصندوق الكبير ده واقع على الشبكة، يمكن جاي من فوق. يا نهار أبيض، قلبي بيدق بسرعة. أنا هحط الكاميرا هنا وأكمل جولتي. أكيد في راكون فوق، أنا سامع صوتهم. وفجأة، يا لهوي، إيه اللي حصل؟ واضح جدا إن كريس اتدفع بقوة لدرجة إنه فقد الوعي تقريبا ل10 دقايق. والأغرب من كده إنه وهو واقع على الأرض ظهروا جزيئات بيضة كأنها أشباح بتتحرك من نقطة معينة واختفوا فجأة. ولما فاق كريس ما ضيعش وقت، جمع الكاميرات وجري بره المبنى فورا. اللي حصل معاه الليلة دي كان فعلا غير قابل للتفسير، ولسه لغز لحد النهاردة. وبناء على كل اللي شافه كريس سواء في الزيارة الأولى أو التانية، في احتمال كبير إن أيا كان الموجود جوه المبنى ما كنش عايز كريس يكون هناك. أول مرة الشكل الأبيض خلاه يمرض بطريقة عنيفة. المرة دي ظهرت أصوات غريبة بتحذره، وبعدها الصندوق وقع فوقه، وفي الآخر اتهاجم بقوة خلته يهرب. ولحد لحظة رفع الفيديو كريس مرجعش تاني لمحطة شارع سيدار،